بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله معاكم دكتور عاطف القرن، أستاذ الصدر بكلية الطب. هنتكلم عن الكف. يا ريت تقولوها بالمناسبة، يا ريت نقولوها كف، ما نقولش كف، لأن كف دي اللي هي زي الكف بتاعت جهاز الضغط CUFF، لكن يعني معظم الناس بيتكلموا انجليزي بيقولوها كف. ايه اللي هنتكلمه النهاردة في الكف؟ هنتكلم عن الاوتلاين. الاوتلاين اللي احنا هنتكلم عنه النهاردة هو اول حاجة definition، وبعد كده هنتكلم عن causes، وبعد كده classification، واخر حاجة عن الاناليسيس. عيان عنده كف ازاي نعمل analysis of كف. اول حاجة definition، كف is a defense mechanism. اساسا هي defense mechanism. لما تيجي تستنشق شيء يضر او موجود افرازات في الشعب الهوائية، فانت بتكح عشان تتخلص من هذا، عشان تدافع عن الجهاز التنفسي بتاعك ضد هذا الشيء الغريب. it is a reflex. مادام ريفلكس معنى كده في afferent وافيرنت وفي سنتر. it is a reflex. The afferents are branches of the vagus nerve mediated to the cough center in the medulla. وبعد كده يبقى الافرنس are mainly the phrenic and intercostal nerves to the respiratory muscles. مادام الافرنت are branches of the vagus nerve معنى كده اي حاجة فيها الفيجاس نيرف ممكن تعمل كح. الفيجاس نيرف ده ليه برانشز كتير، ليه في كل الريسبيراتوري سواء كان ابر ولا لور، وله في الفارنكس، وله في الهارت او الكاردياك، وله في الجي اي تي. فتبص تلاقي عشان كده كذا حاجة ممكن تسبب الكف. ازاي بتحصل كف؟ كف is a forced expiratory effort. يبقى كأني بعمل expiration effort جامد بالقوة، بس ايه against a closed glottis، وانت الجلوتس بتاعك مسدود مقفول. وبعد كده يبقى بطريقة تولد ضغط شديد جوه تشيست عشان الجلوتس دي والحتة الفوكال كورز قافلين. بعد كده بيحصل sudden opening of the glottis. sudden opening هيؤدي الى ايه؟ لما اتفتح ضغط شديد وحاجة مرة واحدة اتفتحت، يؤدي الى resulting in expulsion of a jet of air. الجيت اوف اير اوكيجنالي ويز سكريشنز. الواحد ممكن تطلع هواء، بس ممكن يطلع لو اي حاجه في وشها بقى فورين بودي سكريشنز، اي حاجه في وش التيار الهواء الشديد اللي طالع يعمل اكسبيريشن ده او اكسبالشن اوف جيت اوف اير، هيروح مطلعه معاه، ويبقى انت بتطلع الكحه سواء كانت هواء بس او هواء وفيها حاجات تانية. ايه الكوزز اوف كوف؟ اهم حاجه او من اهم الحاجات اللي هي انفكشنز، والانفكشنز كل الصفحه دي عباره عن انفكشنز. ممكن تكون فيرال upper respiratory tract او lower respiratory tract infections، sinusitis، laryngitis، tracheitis، acute bronchitis، infective exacerbation of chronic bronchitis. واخدين بالكم احنا واخدينها من فوق يعني لتحت، يعني منور حته الانف، الساينس، اللارynx، التراكيه، البرونكاي، البرونكاي لسه دخلنا في اللنج نفسها، بارينكيا نيمونيا، برونكيكتسز اللي هي حاجه بتاعت الشعب الهوائيه، لانج ابسس، بالمونري تيبركلوزز، او فانجر ريسبيراتوري تراكت انفكشنز. يعني اي انفكشن سواء كانت فيرال ولا بكتيريال ولا فانجر. في حاجات تانية ما بتبقاش انفكشن برضه، هي تابع لسه الكوز اوف كوف. انهاليشن اوف فورين بودي، irritating particle، كيميكال، جازز، تلوث في الهواء، allergic rhinitis من الحاجات المشهوره ان هي تعمل كوف او تبقى كومبليكيت بكوف، برونكيال ازمه، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز لو خدنا اول حرف COPD، انترستيشال لانج ديزيز، لانج كانسر. في بعض الدراجز از انجيوتنسين كونفيرتنج انزيم انهبيتورز، بعض الدراجز خاصه بتستعمل في علاج الهايبرتنشن. الكارديو فاسكولار ديزيز اللي بتؤدي الى ليفت فنتريكولار، الى بالمونري كونجيشن زي الليفت فنتريكولار فيلير، هيؤدي الى بالمونري كونجيشن. بالمونري كونجيشن ممكن تعمل ستيميوليشن للبرانشز وتعمل كوف. جاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز من الاسباب الشهيره
وانت نايم، اللي جاء او ساعات حتى ممكن في لما تكون ادفانسد حتى وانت يعني صاحي ممكن بيحصل الجاسترو جي اسوفيجيال ريفلاكس ديزيز اللي هي اللي بنسميها اختصارها الجرد. لو اي احماض او لي او اي حاجه رجعت من الجي اي تي، حتى لو غازات، ممكن تعمل لفوق في الزور فتعمل تهيج وتعمل كف. وإريتيشن اوف ذا كوف سنتر، مالناش دعوه بالافرنت وماليش دعوه بالافرنت، انا ليه دعوه بالسنتر نفسه. اي حاجه عملت إريتيشن للسنتر نفسه في المظله زي البرين تيومر ممكن تعمل كف. وطبعا السايكوجينيك كوف دي ما ننساهاش، ودي موجوده كتير، ودي ناس كتيره بتنساها مع ان هي من الحاجات الموجوده. كده خلصنا الكوزز اوف كوف، قلنا انفكشن الصفحه اللي فاتت، او كل الحاجات دي في الصفحه الثانيه اللي في وشنا دلوقتي. بعد كده ناخد كلاسيفيكيشن اوف كوف. في كلاسيفيكيشن بيزد على الديوريشن، وفي كلاسيفيكيشن بيزد تاني على ان هي فيها سبيوتم ولا لا. فاللي بيزد على الديوريشن بيكون لا اما اكيوت كوف، لو كانت اقل من 3 اسابيع الكوف يبقى دي اكيوت، لو كانت من 3 ل 8 اسابيع يبقى دي سب اكيوت، ولو كانت اكتر من 8 اسابيع يبقى دي كرونيك كوف. الكرونيك كوف بالذات دي لها اسباب. الاسباب دي هناخدها دلوقتي. ايه الموست كومن كوز اوف كرونيك كوف؟ البرونكيال ازمه، كرونيك برونكايتس، جاستروسوفيجيال ريفلكس، بوست نيزال دريب اللي بيحصل في الراينايتس وفي الساينوسايتس، tuberculosis, drugs especially the antihypertensive drug angiotensin converting enzyme ACE inhibitors. يبقى دي اللي احنا يعني بنهتم بيها، او ده يعني معظم بيبقى ساعات يعني جزء كبير من الشغل بيكون في كده. الناس اللي عندها كحه لمده اكتر من 8 اسابيع ممكن يكون الحاجات دي ازمه، سي او بي دي، جاستروسوفيجيال ريفلكس، بوست نيزال دريب، تي بي، دراجز. في كلاسيفيكيشن تاني بيزد اون بريزنس اوف سبيوتم، يعني العيان عنده سبيوتم ولا ما عندوش. ممكن يكون لو في سبيوتم يبقى ده اسمها برودكتيف كوف، اللي هي ويت او بسميها ويت كوف، او فيها اكسبكتوريشن، فيها سبيوتم او فيها اكسبكتوريشن. ودي نفرقها عن ان مجرد سبيتنج اوف سبيوتم او اوف سكريشن. يعني العيان اللي بنقول عليه كحه اللي هو بيكح نسمع صوت الكحه وبيطلع حاجه من جوه. في حد تاني يحس ان في زوره في حاجه، يبقى دي حاجات بتاعت ابر ريسبيراتوري. اي كلام بتاعت ابر ريسبيراتوري ما تعتبرش كف، اللي هو كانه بيتنحنح الواحد بيحس ان حاجه في زوره او في حاله ويحاول يطلعها، يبقى دي اللي هي البرودكتيف كوف. وفي حاجه تانية اللي هي نون برودكتيف كوف، او اللي هي دراي كوف، يعني كحه من غير بلغم. كل حاجه من الحاجات دي بيكون لها اسباب. نيجي بعد كده نتكلم عن الاناليسيس اوف كوف اللي هنقعد فيها باقي المحاضره لغايه ما تخلص. لما اجي عيان عنده كحه، كيف احلل هذه الكحه؟ ازاي؟ ايه اللي هكتبه في الهيستوري؟ ايه اللي هسال عليه؟ وناخد بالنا النقط دي مش معموله كده وخلاص، معموله عشان تساعدنا في معرفه سبب الكحه او تشخيص المرض، وتساعدنا برضو في ان احنا نعرف ازاي to release او to relieve او to decrease the symptom. لان الكف دي annoying symptom وغلسه وبتعمل هتشد لك العضلات وكأن سترين للعضلات وتعمل الم، وكتير العيان بيجي بألم في الصدر او في اللور تشيست عشان كل الاكسبيراتوري ماسلز او الماسلز دي بتاعت الفورسد اكسبيريشن كتير منها ماسك في الحته بتاعت الكوستال مارجن، فده وبيدخل معاها الابدومينال ماسلز، فده بيؤدي الى بين. فالكوف دي من الحاجات السيمبتومز اللي لها اضرار، يمكن انا ما حطيتهاش هنا في المحاضره ولذلك لكن محتاجين ان احنا نعالجها. الاسئله دي هتساعدك في انك انت تعالج الكوف بالطريقه السليمه اساسا، حتى تستطيع ان تشخص المرض وتعالج اساس المرض، وثانيا لقد تعالج بعض الاعراض. اي حاجه زي ما بنقول في اي سيمتوم، في اي سيمتوم بنعمل له اونست، نشوف الاونست بتاعه ونقول عليها اكيوت اونست، جراديوال اونست، الكلام ده، ونشوف الكورس هل دي بروجريسيف، هل دي ريجريسيف، هل دي ستيشنري، ونشوف الديوريشن من كذا يوم، من كذا اسبوع، من كذا سنه. النقاط دي اكيد انتوا خدتوها في الهيستوري في مراحل سابقه في السنوات السابقه، فيعني مش هعيدها تاني، لكن هبتدي اتكلم في النقاط دي اللي هي يمكن تكون جديده نسبيا. بنتكلم في الكوف عن التايب ان هي دراي او نون برودكتيف او برودكتيف كوف،
ونتكلم عن ريليشن تو بوستشر، هل بتختلف باختلاف وضع العيان، نايم قاعد نايم على جنبه. ريليشن تو تايم، هل تختلف باختلاف الشتاء والصيف، الليل والنهار، الصبح والليل. هل فيها اسوشيتد سيمبتوم الكوف دي معاها حاجه ثانيه، معاها جي اي تي، معاها كاردياك سيمبتوم، معاها حاجات بتاعه ابر ريسبيراتوري او بتاعه نيزل سيمبتوم. كل ده بيساعدنا في التشخيص سبب الكوف، ونشوف اذا كان في بريسيبيتيتنج او اجريفيتنج فاكتور الحاجات اللي بتزود، ونشوف اذا كان في ريليفنج او اميليوريتنج فاكتور الحاجات اللي بتخفف او بتنقص، ونشوف في بعض الانواع الخاصه من الكوف. احنا قلنا الثلاث حاجات دي اونست وكورس ديوريشن اوريدي مش هنتكلم فيها. هنتكلم من الاول، نتكلم عن بدايه من التايب اوف كوف اللي هي دراي اور برودكتيف. واحنا بنقول دراي اور برودكتيف ناخد بالنا ان في بعض العيانين بينكروا وجود سبيوتم، فما اقولش عليها دراي كوف الا لما استبعد العيانين دول ولا لما اسالهم كويس. الناس السموكر بيعتبر ان الكحه تقول له بتطلع بلغم، يقول لك لا ما بطلعش. طب ولا البلغم الصغير القليل كده، يقول لك البلغم بتاع كحه السجاير، بلغم السجاير. ففي ناس المدخنين بيعتبروا ان شويه بلغم صغيرين ده يعتبر كانه يعني حاجه طبيعيه، بينما طبعا اي واحد فينا العادي مش بيطلع بلغم يعني لما بيكح. يبقى السموكرز. الفارمرز برضو نفس الكلام، نظرا يمكن للجو وتغيرات الجو، ومعظمهم بيكونوا مدخنين، فبرضو بيكون نفس الكلام، او ناس متحملين وصبورين، فما بيعتبرش ان هو يعني يشتكي لك من كحه كده يعني تفه ولا تفتين في اليوم بيقول ما ياخدش عليها، ما يقولهاش. الفيميلز برضو بينكروا وجود بلغم، احتمال ده بسبب يعني المعتقدات والتقاليد، بيعتبروا الست دي يعني اللي هتطلع بلغم وتقول بلغم يبقى دي يعني مقرفه ومش ظريفه يعني، فيعني فتعودوا الستات ان هم من صغرهم ان هم لما يكون عندهم بلغم بيبلعوه، فبالتالي فبتلاقي الستات او حتى لو تفوه ما بيرضوش يقولوا لك قدامك، مش هيقول لك في الهيستوري انهم بيطلعوا بلغم. والتشيلدرن برضو من الكاتيجوريز اللي هي ما بتعرفش تطلع البلغم، ما بيعرفش يعمل الحته بتاعت الاكسبكتوريشن دي، ما بيعرفش يعملها. فتلاقي الطفل اللي صدره عمال يشخول ويزيق وواضح ان مليان سكريشنز، لكن هل بيطلع بلغم؟ نقول لا ده ما بيطلعش بلغم. فناخد بالنا من الانواع دي عشان ما نقولش بسرعه ان دي دراي كوف، بينما احنا لو استبعدنا هنقدر وسالنا كويس هنقدر نطلع ان هي سكانتي سبيوتم. من الاناليسيس اوف كوف ان احنا بنتكلم عن الدراي اور برودكتيف، فدي عرفنا ان هي دراي ولا برودكتيف. طلعت برودكتيف يبقى هنعمل ايه؟ تحليل السبيوتم. ازاي نعمل تحليل السبيوتم؟ اول حاجه الاماونت، تاني حاجه الكلر، تالت حاجه كونسيستنسي او القوام لهذا السبيوتم، رابع حاجه الاودر، وخامس حاجه اللي هي ريليشن تو بوستشر، وسادس حاجه ريليشن تو تايم، ودول مشتركين مع الكف عامه، لكن يمكن الحاجات الاولانيه دي الاربع حاجات اماونت وكلر وكونسيستنسي واودر دول حاجه متخصصه للسبيوتم فقط. هنتكلم عنهم واحده واحده. اماونت، يبقى انا لما بعمل اناليسيس اوف كوف وقلت دراي اور برودكتيف طلعت برودكتيف، يبقى بعمل اناليسيس اوف سبيوتم. اول حاجه الاماونت، try to quantify sputum quantity in terms of known coffee cup او tea glass full or water glass full. يعني صعب ان احنا نقول مثلا 60 سم 50 سم 120 سم، مش هقول كده يعني، لكن يعني ممكن اقول ايه كوفي كوب فول، يعني كأن فنجان قهوه، ودي مش عارف كوبايه شاي معروفه، كوبايه الشاي مثلا بتاعت 80 سم 100 سم كده يعني في الحدود دي. الووتر جلاس فول حوالي مثلا حوالي 150 200 سم تقريبا كده. فلما بنقولها بتدينا تقريب للاماونت. ليه؟ لان في حاجات بتطلع بلغم كتير، في امراض بتطلع بلغم كتير، وفي حاجات بتطلع بلغم متوسط، وفي حاجات بتطلع بلغم قليل جدا. اماونت may be scanty، السكانتي اللي هو في UCC، لما العيان بيقول انا بطلع تفه تفتين يدوب في المنديل مثلا، ده ما كانش في الارض يعني. ودي حاجه يعني مهم ان احنا جدا ان احنا نفهم الناس ان موضوع البصق على الارض دي من العادات السيئه، واكيد احنا لاحظنا دلوقتي طبعا مع الخوف من الكورونا ومن امراض الجهاز التنفسي ان يعني العاده دي لابد ان نتخلص منها نهائيا.
المودريت بيكون لغايه 100 سم في اليوم، واللارج اماونت بيكون اكتر من 100 سم في اليوم، يعني اكتر من كوبايه شاي، او دخلنا في يعني كوبايه اي كوبايه، يعني دخلنا في ان هو بقى لارج اماونت. اللارج اماونت بيكون بيحصل فين؟ في السبيوراتيف لانج ديزيز. السبيوراتيف لانج ديزيز زي اللي ما انتوا هتاخدوا، اللي هي البرونكيتس واللانج ابسس، ومعاهم يعني دول الاساسيين يعني او المشهورين اكثر شهره. معاها انفكتد سيستيك لانج، ومعاها امبايما ويز برونكو بلورال فيستولا. بعد كده الكلر، تاني حاجه في التعليق على السبيوتم هو الكلر. ممكن يكون كلرلس او هوايت، يعني ملهوش لون، او لون ابيض، بلغم ابيض او ملهوش لون. ده عباره عن الافرازات الطبيعيه بتاعه الميوكاس جلاند دي، زي الكرونيك برونكايتس وزي الازمه وزي الفيرال انفكشنز. كونها بقت يلو او جرين، ايه اللي خلى البلغم بقى اصفر او اخضر؟ معنى كده ان ده فيه بكتيريا، وهذه برضو الحاله اللي هي معنى كده انك يستحق مضاد حيوي. في الحاجات اللي فوق دي لما يكون ابيض ما بنديش مضاد حيوي، واكيد جه في مخنا دلوقتي مدى يعني سوء او زياده استعمال المضادات الحيويه في بلدنا على الفاضي. بعد كده ممكن يكون رستي اللي هو عامل زي لون الصدى، يعني بني كده. ده بيكون ديوتو النيموكوكال نيمونيا. بيحصل هيموليسيس في الار بي سيز، فالار بي سيز لما تتخلط مع البلغم بيدينا اللون اللي هو زي لون الصدى او لون البني. ممكن يكون جراي او بلاك، رمادي اسود، ده في السموكرز وفي الهيفي سموكر، هيفي سموكي داستي ارياز، الاماكن الصناعيه اللي فيها تلوث كتير بيكون فيها برضو البلغم ممكن يكون لونه على رمادي شويه. الكونسيستنسي تالت حاجه في التعليق على السبيوتم، كونسيستنسي او اسبكت القوام بتاع السبيوتم. ممكن يكون ايه؟ ممكن يكون ووتري زي الميه، زي في الفيرال وفي الالرجي وفي نوع من الكانسر، يعني مش بنشوفه كتير لكن يعني الفينال سيل كارسينوما. ممكن يكون فروسي، يعني عباره عن بلغم ومخلوط بهواء بفقاعات هواء، زي البلمونري ايديما، العيان كانه بيغرق من البلمونري كونجيشن فعمال يكح يطلع هواء معاها السكريشنز دي. ممكن يكون ميوكويد زي المخاط، والمخاط ده ممكن يكون تينيشيوس بيلزق بيمط، اوله في المنديل اوله في بقه واخره في المنديل، يبقى ده سبيشال اوكيجنال تينيشيوس، وده بيكون مميز للازمه والسي او بي دي. ممكن يكون بيورلاند زي الصديد، زي المده زي الصديد، سبيوراتيف لانج ديزيزز. وساعات كتيره بيكون الحل الدبلوماسي او بيكون الحاجتين ميوكو بيوريلاند، يعني شويه مره ميوكويد ومره بيوريلاند. ده بيحصل في الانفكسد اكسسربيشن اوف ازمه والسي او بي دي. اساسا الازمه والسي او بي دي ميوكويد، يحصل فيها انفكشن تبقى بيوريلاند، فتبص تلاقي كل شويه ايه ميوكو بيوريلاند العيان، يعني ايه بيوصف الاثنين مع بعضهم الترنيتنج مع بعضهم. رابع حاجه في التعليق على السبيوتم هو الاودر، الريحه بتاعت السبيوتم. المفروض اودرلس، بنقول هل ده اودرلس او باد او فيتد اودر. ايه اللي يعمل باد اودر؟ معنى كده indicates infection by anaerobic organism، يبقى anaerobic بكتيريا. لما نلاقي الباد اودر معنى كده anaerobic، يبقى بالطريقه دي تستوجب ان انا اديها مضاد حيوي يعمل على هذه الانيروبيك اورجانيزم. bad odor may occur in suppurative lung disease، بيحصل فين؟ في suppurative lung disease. بعد كده نمرة 5 ونمرة 6 في التعليق على السبيوتم مشتركين مع الاناليسيس اوف كوف، فانا رجعتها للاصل بتاعها اللي هي الاناليسيس اوف كوف. رقم 4 خدنا التايب اوف كوف دراي اور برودكتيف، ورقم 5 هناخد الريليشن تو بوستشر، سواء كانت هذه الكحه فيها بلغه ما فيهاش بلغه فيبقى فيه ريليشن تو بوستشر. كوف اند اور سبيوتم انكريز اون لاينج اون ذا هيلثي سايد في السبيورتيف لانج ديزيز. لما السبيورتيف لانج، ودي مميزه، لما السبيورتيف لانج ديزيز لو كانت في ناحيه واحده، يبقى لما ينام على الناحيه السليمه يبقى الناحيه العيانه هتبقى هي من فوق فتنقط على الناحيه السليمه، او تنقط على البرونكاي تخليه كح، يبقى دي انكريز اون لاينج اون هيلثي سايد. كوف increases on lying down in left sided heart failure. الليفت سايد هارت فيلير يا دوب بالعافيه ان هو ممشي نفسه، فتيجي كمان ينام. لما ينام هيحصل ايه؟ ان الفيسرا هتروح ضغط على الديافرام، يروح الديافرام يطلع لفوق شويه، وهيطلع الفينس انترن يزيد شويه عشان هو نايم، فبالتالي يحصل كونجيشن اكتر في اللانجز، يبقى بيبتدي يكح، يبقى في الليفت سايد هارت فيلير. وفي الازمه والسي او بي دي اكسسربيشن، لان هم زي ما نقول كده يعني يا دوب ماشيين نفسهم والديافرام عارف بالعافيه يشتغل، فلما كمان ننيمه ونرفع الديافرام فيؤدي الى ان هو يكح اكتر.
الحاجة اللي بعد كده رقم 6 ريليشن تو تايم. الكحة بتزيد في وقت معين، بتزيد في الليل في حالات البرونكيال ازمة وفي حالات الكاردياك ازمة. دي يمكن حاجتين دايما من الاسئلة الشهيرة، ازاي تفرق البرونكيال ازمة عن الكاردياك ازمة. الاثنين بيزيدوا في الليل، بس الكاردياك بتحصل في اول الليل عشان ديو تو انكريز فينس ريتيرن، يا دوب اول ما ينام بعديها بربع ساعة بنص ساعة. لكن الازمة غالبا بتحصل على وش الصبح، على وش الفجر. ودي بتكون بيتقال ان ليها علاقه بالكورتيزون ليفل، لما بيقل في الجسم الكورتيزون على اقل حاجه عشان يشتغل السيركاديان ريسم بيكون دايما قبل الفجر او في الليل. وبيتقال ان عشان الهاوس داست مايتس او الاسباب بتاعت الازمه هتاخدوها يعني لما تدرسوا الازمه ليه بتزيد الازمه، او ايه النظريات ان الازمه بتزيد في الليل. البيفور دون بتكون بتاعت البرونكيال ازمه قبل الفجر يعني. مورنينج اون جيتنج اب فروم ذا بيد، بيحصل اي عيان وهو نايم كافي خير وشره، والبلغم هو قاعد على البرونكاي وساكت. ابتدى بقى صحي في الصبح فقعد على السرير، اول ما قعد زي بيروح البلغم يتحرك يخليه يكح. فالناس اللي عندهم تكوين بلغم كتير طبيعي بيكحوا اول ما يقوموا في الصبح من النوم، زي الكرونوبرونكايتس وزي البرونكيتس. لو كانت في كل اليوم بقى معظم اليوم بيكون زي الفيرال، غالبا بتكون حاجات upper respiratory tract، وممكن تكون سيزونال او تشينج ان اوف ويذر، تغييرات الجو او مع بدايه مع الربيع مع الخريف زي البرونكيال ازمه. وفي الوينتر اكسسربيشن عشان نظرا لزياده الانفكشن سواء كانت فيرال او بكتيريال، ودي بتحصل في السي او بي دي. فيبقى دي كل اللي فات ده عباره عن ريليشن تو تايم اوف ذا كوف. يبقى انا لما اعرف مثلا بتزيد في الشتاء، يبقى ايه فايده الكلام ده؟ ان انا اقول اللي بتزيد في الشتاء يبقى ده احتمال يكون سي او بي دي. بتزيد مثلا على الفجر، يبقى معنى كده ده احتمال برونكيال ازمه. ده فايده ان احنا واحنا بناخد الهيستوري ان احنا نحلل الاعراض ونسال العيان. بعد كده بنسال برضه في الاناليسيس اوف كوف، نسال عن رقم 7 الاسوشيتد سيمبتومز، سواء معاها هيموبسيس، في اسباب بتسبب هيموبسيس، امراض. لو معاها ضيق تنفس يبقى في امراض برضو بتعمل كده. لو معاها تشيست بين، لو معاها تشيست هويزز تزييق، لو معاها في كوف وفيفر يبقى غير لما تكون كوف من غير فيفر. لو معاها جي اي تي سيمبتوم زي الهارت بيرن وزي الريفلكس، معنى كده ان السبب الكحه دي ممكن ما يكونش ريسبيراتوري خالص، يكون جاي من الجي اي تي. لما يكون فيها سيمبتومز اوف توكسيميا زي انوركسيا وويت لوس، معنى كده الكحه اللي بيكون معاها بيخس ومش بياكل وكلام من كده، يبقى ممكن بتاع التوكسيميا، ممكن يكون ده تي بي، ممكن يكون مالجنسي. بعد كده باخد البريسيبيتيتنج او الاجريفيتنج فاكتور. هما الكلمتين يدونا انطباع ان حاجه بتزيد، لكن هم مختلفين اختلاف كده بسيط عن بعض. البريسيبيتيتنج يعني حاجه ما كانتش موجوده وجت، يعني زي لما كنا مثلا عندي انا راجل اسكيميك هارت ديزيز، فانا وانا قاعد كويس مجرد ما ابتدي اطلع سلم يروح جايالي، يبقى ده بريسيبيتيتنج. الاجريفيتنج فاكتور يعني اوريدي موجوده لكن حاجه زودتها. انا لما يكون عندي بلورزي، البلورزي انتوا عارفين البلورا الفيسرال والبرايتال بيحتكوا ببعض، فلما يكون عندي بلورزي يبقى وانا بتنفس مع حركتهم احتكاكهم مع بعض بيعملوا ستيميوليشن للنيرف اندنجز فيدوني بين، يدوني تشيست بين بالكاركتر بتاعته. لكن لما اخد نفس شديد، يبقى معنى كده لما اخد نفس شديد البين الاحتكاك بتاع البلورال تو لايرز بيزيد، فيبقى الاريتيشن بيزيد اكتر، فتلاقيني البين او الحاجه زادت اكتر. فيبقى بالطريقه دي نفس الكلام بنطبقه على الاناليسيس اوف كوف. الرجيك تريجرز بريسبتنج او اجريفيتنج فاكتور. الالرجيك تريجرز مثلا عيان تلاقيها مثلا في اوقات معينه، عيان حاجات بتاعت الانيمالز، حاجات حبوب اللقاح. النون سبيسيفيك تريجرز ممكن تعمل بريسبيتيت او ممكن تعمل اجريفيت. نون سبيسيفيك تريجر زي الدست وزي السموك والاكسرسايز والكولد، يعني مش الرجين، المهم مش الرجيك، مش انتي، مش اميونوجلوبولين. وبعد كده مش انتيجين اقصد. وبعد كده افتر ايتنج، يمكن مع انتفاخ المعده مع ماليه المعده، فتبص تلاقي بتضغط لفوق شويه الحجاب الحاجز ممكن يزود الكحه. وفي بعض الدراجز ممكن تكون لما بياخدها بتحصل له بريسبيتيتنج للكف او يحصل له اجريفيشن لكحه كانت موجوده اوريدي.
الحاجه اللي بعد كده في التحليل هي الريليفنج او الاميوريتنج فاكتور. زي ما احنا بنقول اللي شرحنا في البريسبتيتنج والاجريفيتنج هنا نفس الكلام. ريليفنج يعني تخف 100%، تضيع 100%. يعني مثلا معنى ان نفرض مثلا ان انا راجل اسكيميك بين زي ما نقول كده، اسكيميك هارت، لما طلعت السلم حصل لي الم وقعدت، مجرد ما قعدت شويه خلاص ضاعت خالص، يبقى ريليفد 100%. اميليوريتنج بين زي يعني ان هو يخف شويه، برضه هقول نفس المثال بتاع او اميليوريتنج كورس بتاع الحاجه. زي ما اكون مثلا انا نفس الكلام عندي مثلا بلورزي، يبقى انا ديني طبيعي مع احتكاك البلوره ببعضها بيحصل بين. لكن لما انام على الجنب التعبان اللي هو عيان اللي هو فيه البلورزي مش هيتحركوا كتير لان هو ديبندنت تحت، فبالطريقه دي الالم يخف شويه. نفس الكلام الكحه فيها حاجات ممكن تجيبها وهي مش تخففها وهي خالص 100% تنهيها، وفي حاجات ممكن تخليها تخف شويه. يبقى الافويد التريجر عشان اتغلب على كده، افويد على الكحه، افويد التريجرنج فاكتور. لو انا كان عندي كولد، عندي سموكينج، عندي سيجارت، عندي مش عارف ايه، يبقى انا ممكن افويد التريجرنج فاكتور، او تريتنج الاوريجينال كوز اللي هي جايبها، او تيكينج كوف سيداتيفز. ممكن اخد يعني بعض الادويه اللي هي الكوف سيداتيف او الكوف سبريسنت. مش كل، خد بالكم، مش كل ادويه الكحه حاجه واحده. ادويه الكحه فيها حاجات اكسبكتنت وفي حاجات سيداتيف، وناخد بالنا بتكون فيها خلطه كتيره كده يتحط عليها، يتحط فيها انتي هيستامينيك وفازو كونستريكتور ومش عارف وميوكوليتيك وبتاع، في حاجات وبرونكو دايليتور ساعات. فناخد بالنا مش اي دواء كحه ينفع، ودواء الكحه دي من الحاجات يعني اللي بتضرنا او بتضر ساعات اجهزه اخرى لو اتعاطت بدون وعي كامل. او attaining a specific posture، يبقى لما بياخد وضع معين ممكن كحه تخف شويه. بعد كده بناخد اخر حاجه special types of cough. البراسي كوف، انه في نوع اسمه البراسي كوف، عامله زي البراسي يعني النحاس او حاجه كده فيها ميتاليك اليمنت، انان برودكتيف يعني دراي. ميتاليك كوف occurs بتحصل in children with acute bacterial or viral laryngotracheitis، حته اللارynx دي والفوكال كوردز and in tracheal compression. يبقى لما يكون في مشاكل في اللارynx او بيكون في تراكيه كومبريسد بحاجه ممكن تحصل الكحه دي، اللي هي كحه كأن معدنيه او كحه نحاسيه، كحه بتكون كحه ناشفه. لكن لما هتسمعوها الاصوات دي صعب ان انا اوصفها لك، يعني لما زي لما اقول لك صوت ام كلثوم ازاي مثلا ما كنتش تسمعه مش هتعرف. فهذه الاصوات دي لو شفتوها مره مش هتنسوها. تاني حاجه اللي هي الووبينج كوف، اللي هي الكحه اللي فيها شهقه او فيها صياح زي صياح الديك كده، يعني كأن فيها deep inspiration كده في آخرها. paroxysmal attacks of cough which terminate by an inspiratory whoop. inspiratory whoop دي اللي هي يعني صيحة أو شهقة occurs في children with pertussis infection. يبقى ده بتاعت السعال الديكي، حتى اسمها كده هو السعال الديكي، بتحصل فيه الووبينج كوف، وده يعني له تطعيم، فيعني ما بقناش موجود يعني طبعا، بس ما يعني ما بقاش بنشوفه كتير، او على الاقل احنا بالنسبه للصدر في الكبار مش هنشوفه، ده هيكون بتاع الاطفال. كده احنا خلصنا الكوف من ناحيه الديفينيشن ومن ناحيه الكلاسيفيكيشن ومن ناحيه الكوزز، ومن اخر حاجه عن ازاي انا اعمل اناليسيز اوف كوف. الف شكر ليكم، وان شاء الله ربنا يوفقكم. كان معاكم الدكتور عاطف القرن، استاذ الصدر بطب اسيوط. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.